اخويا مو بعيني، فدوى اروح لك. ها؟ اقول لك مو بعيني، فدوى اروح لك، ارجع اسوق. يعني شنو ضجت؟ طبعا اضوج بعيني، انت تقربني. والله. هسه ضاجت؟ طبعا اضوج، ليش ما؟ الصندوق انا اضوج ضاجت بعد. هذا الصندوق. يعني هاي المكالمة تعتذر من عندي؟ اعتذر منك؟ وليش اعتذر منك؟ لان غلط طبعا. طبعا غلط هذا. وليش غلطان؟ ما غلطان. لا ضوء بعين، ما غلطان. بس ما بعين. بعين. لا عليك بعين. هسه شلون انت؟ والله اخوي اذا ما تعتذر بكيفك، ما ينقصنا شيء يعني. وليش اعتذر؟ خلاص لا تعتذر. الزودي ما خسران شيء. ها؟ اقول لك الزودي ما خسران شيء.